لما بيشوفها اشتقت لك، بيدوب. اشتقت لي بجنون. ليه عم تطلع فيي هيك؟ مغروم مثل الحمار ب 24 دينة. معقول دانيا تبادله نفس الشعور؟ أنا ندمانة كتير إني جربت قتلك. وكمان قالت لي إنه بدها علاقتي أنا وياها تكون منيحة، بدها تكون أم البنات خالي. برداني أنا بدي أشوفك دانيا، please خليني أشوفك، ما تبعدي عني. يومياً بعد الأخبار على MTV.